سەرچاوەی ئەم وەلالەتە لەکوێوە پیا بوو؟ ئەوەڵ کەسی ئەم قسە درۆدە لە سەوبی ئەدەبیانەی هێنا ناو جامیعە کێ بوو؟ ئەڕۆینە خزمەت صحیح ئیمامی مسلم. لەم صحیحەی ئیمام مسلمە تەنها ڕیوایەت وارد بووە کە من لە ئەصلی ڕیوایەتەکە باب ذکر الخوارج وصفاته، باسی خەواریج و نیشانەکانیان مسلمانەکان لە صحیح بخاریە، لە صحیح مسلمە، لە سنەنی ئیبن ماجە، لە صحیحەکەی ئیمامی ترمذیە، لە کتێبەکەی ئیمامی نەسائیە، لە مسندی ئیمامی ئەحمەدە، لە مسندی ئیمامی شافعیە، لە موەطای ئیمامی مالکە، لەو مەرجیعە گەورانەی ئیسلامە یەک کتاب على الخصوص باسی فیتنەکانی آخر زەمان کراوە، کۆمەڵێکی خەواریج کە ڕەنگی دینێن لە خۆیان و بەناوی دین و خەڵک بەدبەختەکەن. جا گوێگرن بزانێکن ئەم وەزعەی ئیمڕۆی تایە بە باوکە کەسیفەکەی خۆیان ناخوا کە ڕووی کردە پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم چه ڕەفتارێکی ئەنجامدا. گوێگرن ڕەقەم حەدیث 1063 جەوقی 8 صحيفي فوتر يكي صحيح إمام مسلم أفرمي پیغمبر صلى الله عليه وسلم غنيمتك لحنين هنا بو بشيك بونا نشانا أفرمي لا وفي ثوب بلال لا داوين كوشكي حزب بلال أبو حزب بلال كوشي قرتبو أو طلاو غنيمتيك بدتها تبو ورد وسائل وكردبو يعني كوشي حزب بلال پیغمبر صلى الله عليه وسلم بش خوكي لأداء بچند رواية وارد بوا للرواية كان أفرمي تقسيمي كربو 4 نفر أقرعي كري حابيسي حنظلي عييني كري بدري فزاري علقمي كري علاتي عامري يكيق لبني كلابه نفري كان جميل زيد الخير بوا رضا ورحمة إخوالة قشتيان به للرواية كأفرمي قريشي كان عاجز بون للرواية كأفرمي يكيق لأصحاب عزي في غمري كر صلى الله عليه وسلم قربان جان توبوشي بتنها بشي امتوار نوكير دفر أدي أتعطي صناديد نجد وتدعنا توبو قولة يواني نزي أي بجي منادي في غمر صلى الله عليه وسلم الرجي كردن فرمي إنما فعلت لأتألفهم ذلك لأتألفهم فرمي بويا مكارم كر أمانة هذا مسلمان بعضهم يعني لسل إسلامة الراقلتي جوان دي قد كمسلمان كان كسب يغنبري خور بعوات للريو قناعتك للروايات الكتاب يغنبريان صلى الله عليه وسلم فرموي كأم روايات إمام بخاري هنا ولا صحيحك خويا أفرمي يغنبر صلى الله عليه وسلم فرموي خوامني كردوه بأميني ألف بأميني آسمان إيه مني كردوه بأميني ألف قبول ناكن قبول ثانية كخوامني كردوه بأمين أمانة دالة فأرضا ئەوانیش بێتاقەت بوون فەرموویان قوربان چۆنەوە قبوڵی ناکەین فەرمووی خوا شەو و ڕۆژ خەبەری ئاسمانم بۆ هێنێ وەحیم بۆ هێنێ اینجا لەو فاصڵان نەفەرێک هەڵساوە بە چەند صفات باسی ئەو نەفەرە کراوە ئەفەرمێ کەست اللحیەتی کابرایەک هەڵساوە ڕیش پڕ ڕیشێکی گەورەی بوو ڕیشیشی پڕ بوو تەنگ نەبوو مشرف الوەجنەتەینی کومی هەڵبەزیو بوو شاوي غائر العينين للرواية كإمام بخاري فرمي للرواية إمام مسلم فرمي شاوي تبو بقولا شناكي تويوي برز بو دمو شاوي عجائبي بو هات بلو كما شاكا جاء فرمي محلوق الرأس سريشي تاشيبو أما صفات كاني بو جاء في غنبرجان صلى الله عليه وسلم لحديثك فرمي خوارج فيداء بن سيماهم التحليق يكي للنشانة كان أنا وتسريانة تاشا جاء عربستان سعودية كم جار كومري أم أخيراني خوارج بنا وهابي كفيابور يكم نشانة أنا أبو سري خلانة تاشي أيانو إما أم خلق كافر بوا موكيل عن كفر عدرات ولا مدينة ومكة نقل كردستاني إما بالا جيرتان نتي محمدي كري عبد الوهاب سركردي وهابي كان خلق مسلمان كيمكة ومدينة شهيد كد سري أواني تاشي وتي موكاريان لعن كفر عدرات وأبي بتاشي مي تازي إسلامتي بيتدرو عافية غنبر فرمي صلى الله عليه وسلم للعين المشيق إشاري بو نجد كر لدوسي الرواية واريد بو كمن باسي محمد كري عبد الوهاب أفكار كاني وإن شاء الله لجمعي تايبتي باسي يكين فرمي لترفي مشرق وفيداء بن أو قوموية كم نشاني أنا وتسريانا
نعمتاش أم نفريج همان أماني كلمات يابون لنجد لنتوو بنشيني أمبيا وخبيثبونك أو سرتاشيا والريشتاني كتوا خدمتي في غمر صلى الله عليه وسلم ريش براه تماشاك مسلمان كان برابر برحمة للعالمين برابر بقولي إنسان وجنوك وملائكة برابر بقولي مخلوقات ركاب شي بلد وتي اتق الله اعدل يا محمد اتق الله يا محمد تناقين بخوا وتي الأخوة بترفعي محمد لرواية إمام البخاري وتي اتق الله اعدل الأخوة بترفع بعد على البجوغيره بل عن بربح حزتي في غمر صلى الله عليه وسلم إتيما خصد بخوي بايرة ولا شافعيني فيك يا أبو حنيفة نيزاني نعوذ بالله كاك أما بنشيني باوكا كثيفك إخواتي أو برابر بيغمبر وتياي بيغمبر الأخوة بترسل بعد عرض بجوليرو نقدي قل رفتاري بيغمبر صلى الله عليه وسلم إما قالك من بيه بوين ناخوشه قالك تانا إمروها ولياو صلحان أمته بس نلي تسريان بيجن ما وصاملا باقر نيزاني نعوذ بالله بكلمات زور لو بأدبانته ما وصاملا ما وصايتيانا ونيفامي ما وصاملا محمد من شور نيفامي نعوذ بالله استغفر الله أو كلمة بأدبانه أوقف أستاذك إخوان برابر رسول الله وتي اتق الله يا محمد الأخوة بترسعي محمد اعدل يا محمد بعد على بجوهره أي محمد ما شاءوا لفظوا أو رفتاروا خواجانا هاتي نازل كل لقرآن في سورة حجورات مسلمانا كان باقات عن يبه خواجانا سورة حجورات توبيقي حزاء وبكر عمري لسرشيكر كومل هاتبون إيمانا هنا بني تميمي بون حضرت أبو بكر فرمي من أقرأ كري حديثة كان بعد قوليان حضرت عمر اشتكي فرموك يا غنبجاني صلى الله عليه وسلم يخو كتاب سيكر فقد أو نقص يعني كحضرت أبو بكر فرمي من أقرأ كان بفرمان ده أوانوك يعني ما فلانك تسكين لو يا أخواجان آتي ناظرت يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول أن تحبط أعمال كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون خوافا يا أهل إيمان أي أبو بكر وعمر لقران يتي بلوا أعوذ كتك كرتان خواجان دنيا توبي برس كردو فرمين أقرأكم أو كسي كتي تعين كردو أي حزتي أبو بكر فرمين قل ما أنتوا لبرس أو كمن أو تعين كردو إيوة ذكر بياوة تعين كرتنها أو تي كلمة وفرمي أن تحبط أعمالكم لا خزرت يا غنبرا كان برس كردو خوا كردو وكان تانا شوريتو وشتان بأهل إيمان أبو بكر وعمر هذا أهل إيمان يعني بخوا سعيش إيمانك شيانك جاء تماشاك مسلمان كان خواب أبو بكر وعمر فرمي دنگ بس كي تخواتر دوت شوريتو إستاذ الخويشراء تو برامبر بك يغنبر اعتراض قري أو أي محمد وبعد أرد بجوله دوت تقوى إخواه به نعوذ بالله كيدر في تقوى في غنبرك نعوذ بالله استغفر الله حديثي لبابتي توسله أو أنا ما في غنبر بحواه عن جامعة ونيزاني وكتوبري توجيبوه استغفر الله شون في غنبر نازاني شيء فرمي أو بنشيني هم بياوتاني إن جاء في غنبر عاجز به صلى الله عليه وسلم بدون رواياته حل صحيح مسلمة هذا عمر فرمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذن لي أضرب عنقه قل ما إجازة بهم لقردني زانيا من بياو بأدبه زانيا شعور يويني لقب في غنبر فرمايشكا صلى الله عليه وسلم إن جاء في غنبرجان صلى الله عليه وسلم فرمي لروايتك خالد بن وليد يجوي حذا عمر فرمي قربان إجازة بهم لقردني في غنبر صلى الله عليه وسلم فرمي دعه وهذه لبين باب عن بابكم أم بياوتي بسرية فرمي لروايتك إمام مسلم فرمي إن من ضئضئ هذا قوما فرمي لا نتوو ريشي أمتياوه لنصل أمتياوه قوما أفراد الصيداء تماشاك لخونا وينه باوكي أمانته چونك في غنبر واي فرموه صلى الله عليه وسلم فرمي لريشي أمتياوه أفرادك فيا يقرؤون القرآن قرآن أخوينه يقرؤون القرآن قرآن أخوينه صوت يعني الفاظ خوش أداء بأنواع آواز قرآن أخوينه لا يجاوز حناجره أو قرآنك أخوينه أفرمين لقرجيان تجاوزنا
إمام النووي عليه الرحمة بدو معناه كاتو لشنك فرمين لا يجاوزوا حناجرهم لقرقيان تجاوزناك يعني هر حنجريان يعني كيناقل لمعنى القرآن أو معناه كحضرتي النووي عليه الرحمة باسيك أفرمي يعني لمعنى القرآن كتيناقل فقد أيكو النووي إتايرين بو تيناقل شو صحابة كان معرفيان كلون ما نشيكن لا إمام النووي فرمي معناه دوهمية وتا لقرقيان تيناقري يعني برزونا بإخوة قبولك هرخوان هلاكته هرقرقيان يتيش حضرتي رسول الله وافرمي صلى الله عليه وسلم قرآن خيانك في غنبر اعتراضك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي لنصر يمتياوه لبنشينا يمزول خويسرة أفرادك وملتك فيدا أظن قرآن خياننا وقرآنك لقرقيان تنافر بلو خوار يعني قلبيان فهمي معنى القرآن ناكا بلو جود يعني بلو خوار برزونا بخوا ولينا قري بهردو معنى صحيحة إن جاء فرموي كيف يا غمجان صلى الله عليه وسلم فرموي يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان هزار رحمة لرسول الله صلى الله عليه وسلم جاءونا بواكي ما نقول ذلك فرموي مسلمانك وجن واز لكافر ومشرك بالتلبين يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان أو بيستان سلفية لا إسرائيل خوي تقينيتوا بسودان سلفية لأمريكا خوي تقينيتوا والله لعراق خوي تقينيتوا لأفغانستان خوي تقينيتوا لسوريا خوي تقينيتوا في غنبر واي فرمو صلى الله عليه وسلم فرموي يقتلون أهل الإسلام مسلمان كجن ويدعون أهل الأوثان واغل كافر بالتركتكان يمن جاء لوقت ارتل حزتي عبد الله جيان حزا عبد الله كري حزتي عمر رضا ورحمتي خوالي من صحيح بخاري جوضي سيانزا كتاب الخوارج صحيفي صوت الودو أفرمي وكان ابن عمر يراهم شرار خلق الله ابن عمر يفرمو خوارج في سرين مخلوقات إخوان في سرين مخلوقات إخوان وقال يفرمو انطلقوا إلى آيات إنهم انطلقوا إلى آيات نزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين آفرين بو حزتي عبد الله سياما كوت بوشي قرآن ما خيني توئيزي هركها ولا ذاتي لغير ذاتي الله كافر حزا ابن عمر فرمي انطلقوا إلى آيات أقرن بدسو نزلت في الكفار وهذا باري مسيحيون نازل لباري كافرون نازل كردوه فجعلوها على المؤمنين بس المسلمان يعطينه بس المسلمان آخر تماشاك يهودي أو عيسى أو عزير كري خواي وهذا القرآن أفرمي وقالت اليهود عزير ابن الله يهودي أو عزير كري خواي ذني يهودي ناكر مسيحي أو وقالت المسيح وقالت النصارى المسيح ابن الله نصارى مسيحي أو عيسى كري خواي بسوت أنا زميان كان حسنها يا رسول الله وتنشلك أين عملكي أو يجاء زي كري خواها سيغنات اللباري يعني أوين مسيح عيسى كري خوايا نعوذ بالله توتماشاك خواجانا فرميه أو أسمانانا خريك شق على قولي أو كلمة كقوات شني أو كلمة فينا خوش كبلي عيسى كري خوايا بلي عزي كري خوايا مسلمانك معتقد مسلمانك لقوا فناب قبرك وبأولياء با عليهم أولياء بيزاتي الله بيد صلاتك وحشتك بيناكري شو خلافه وعقيدة لعانك شاف فناب رسول الله با هل لبر فناب في غنبر با صلى الله عليه وسلم في غنبري نكر وبشريك إخوة نيكر دوا بخوا نيكر دوا بشريك إخوة حزتي عبد الله رضا ورحمة إخوة إلي به رضا ورحمة إخوة لإمام بخاريش بك فياما كوتوه أو نا يكي الله بينصو آية بوفن ويكي الله شرطو بوفن ويكي الله حوصو بوفن ولكاك حتى ابن تيمية يابو كسر كردي مرجعي دوهني خوارجة يكنفر بين نولا إسلام أو كبيتي هوالة في غنبر شركة يكنفر لناو صحابة ناو تابعين ناو تابعين مبرو خوار حتى قرني حوت يك أحد الناس فيدان أبو بلي هوالة غير ذاتي الله كفر والله يقنفر وإيسان أخطي وين كردوه هذا عبد الله سيفرمو
فەرمووی ئاەتێکە بۆ کافر هاتووە بەسەر موؤمین ئایخوێننەوە بەسەر مسلمان ئایخوێنێتەوە ئەو ئاەتەی کە خوا جەمی مشریکەکانێکە بتپەرستەکانێکە بەسەر کەسێکە ئایخوێننەوە کە پێغەمبەری لە خۆیەوە لە ماڵ و لە مناڵی زیاتر خۆشە حەجەکە زەکادا جیهادەکە لەو کابرا وەهابیە کە مسلمانێک کوژێ مسلمان تریشە بەسەر ئەوە ئایخوێننەوە حەزا عەبدوڵڵا فەرمووی ئەوان یەن ئەو ئاەتانەی کە خوا لەبارەی کافرەکانەوە نازڵی کردووە بەسەر مسلمان ئایخوێننەوە